السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بكم متابعينا الكرام عبر قناتنا عبد واجد يوتيوب لأحوال الطقس. إذن متابعينا الكرام، عدنا إليكم من جديد في هذه النشرية الجوية الخاصة لأهم ما سيميز طقس الجزائر اليوم الجمعة 7 من شهر أوت 2020. إذن سنبدأ في البداية بالمناطق والولايات المعنية بالأمطار، ثم المناطق المعنية بالرياح بإذن الله تعالى. إذن على بركة الله سنركز على الفترة المسائية إلى الليل يوم الجمعة. الأمطار ستكون غزيرة على مناطق جنوب ولاية نعامة ناحية المشرية وعين الصفرة، وأيضا منطقة الصاورة ولاية بشار ومناطق بني عباس قد تعطي بعض الزخات المطرية سحب كثيفة. أيضا بعض الأمطار ستميز ولاية ندوف ومنطقة عبادلة وصولا إلى ولاية أدرار على شكل زخات مطرية. جنوب تقريبا ولاية تمراس، أيضا المناطق الحدودية مع دولة النيجر، كلها مناطق ستشهد أيضا أمطار بإذن الله تعالى قد تكون رعدية غزيرة إن شاء الله في الفترة الليلية. إذن مباشرة إلى الرياح التي ستكون في الموعد متابعينا الكرام أمسية الجمعة، وستكون قوية على المناطق الصحراوية. كما نشاهد معكم في الصورة منطقة حسي مسعود وولاية ورقلة، مناطق المنيعة وحسي الفحل وولاية أدرار، وأيضا عين صالح وبرج بجي مختار. إذن هذه الرياح قد تتسبب في بعض الغبار وزوابع رملية قوية. إذن سرعة هذه الرياح قد تتجاوز 45 كيلومتر في الساعة. أيضا الرياح ستهب على السواحل الغربية والوسطى الجزائرية، ونذكر منها ولاية تزي وزو، بومرداز الجزائر العاصمة، أيضا تيبازا، ولاية الشلف، بالإضافة إلى ولاية وهران عينتي وشن تلمسان، أيضا ولاية الصعيدة وسيدي بالعباس معسكر وغليزان، ولاية تسمسيلت، وصولا إلى ولاية عين دفلة. كل هذه المناطق ستكون معنية برياح شمالية قد تصل سرعتها إلى تقريبا 35 كيلومتر في الساعة. لهذا سيكون البحر مضطرب متابعينا الكرام على كل الشواطئ الغربية باتجاه المناطق الوسطى. إذن كل الخير نتمنى للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.